السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات، مرحبا بكم في القناة ديالكم باك فيزيك شيمي لشرح دروس مادة الفيزياء والكيمياء السنة الثانية بكالوريا. إلا كنتي أول مرة كتشوف هاد لاشين دير معاك واحد أبوني وبارطاجي هاد الفيديو باش تستافد نتا وتستافد جميع التلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا. إذا في الحصة الماضية درنا ليكواسيون ديفيرونسيال ودرنا ليكسبرسيون ديال إي دو تي، ودابا غادي نديرو ليكسبرسيون ديال يو إل مع لا فارياسيون دو طون ديال. الوغ بالنسبه غادي نديرو لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. عندي او كتساوي يو ال بلس يو ار، بيان سور هنايا دو طون انا تنقلب على يو ال، دونك يو ال دو تي كيساوي هذا غنخليه هنا، يو ار غادي يجي عند او، دونك او موان يو ار دو تي. اشنو كيساوي هذا؟ دونك يو ال du t كيساوي E moins ER هي R fois I du t كتساوي E moins R fois I du t. راه هو ليكسبرسيون اللي حددناه عاد قبيله ودرنا ليه لا فارياسيون ديالو اون فونكسيون دو طون. دونك I du t هو اللي خرجت لينا فيه E على R توتال 1 moins exponentielle moins t sur tau. فوالا شنو غادي ندير دابا؟ E moins غادي نحاول ندير النشر، دونك او فوا ار فوا او سور يور توتال مضروبه في واحد ملتيبلي باغ ان، موان مع الموان هو البلوس، دونك ار فوا او سور ار توتال ملتيبلي باغ اكسبونونسيال موان تي سور طو. فهمنا؟ شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نعملو بي او، دونك عندي يو ال دو تي كتساوي او، إلا عملت به هنا غتعطيني واحد، عملت به هنا غتعطيني ار سور ار توتال، بلس عملت به هنايا غتبقى ليا ار سور ار توتال اكسبونونسيال موان تي سور طو. دونك فوالا شنو كندير هنا؟ اون سوبوز يعني كنسوبوزيو بلي ار راها انفيريور على ار، صغيره بزاف مقارنه ب ار، يعني لا ريزيستونس انترن د لا بوبين راها صغيره بزاف مقارنه ب ار لا ريزيستونس اكسترن اللي كاينه في الطبيعه. مثلا لا ريزيستونس اكسترن كتساوي مثلا 100 اوم، ولا ريزيستونس انترن ديال لا بوبين كتساوي 0.01 اوم ولا 0.1 ولا 1 نيت. دونك إلا جيتي تجمع غتقارن 100 مع 0.1 راه لا مجال للمقارنة، وبالتالي ار توتال اللي كانت كتساوي غروند ار بلس بوتيت ار، هاد ار توتال غتولي تساوي هي نيت ار، حيتاش هاد ار صغيرة القيمة ديالها ما كتأثرش بزاف، دونك راه ار توتال هي نيت ار. وإلا كانت ار توتال هي نيت ار غيولي عندي هنا ار سور ار، مبقيتش غادي نكتب ار توتال، غادي نولي نعوضو ب ار. دونك يو ال دو تي اش كيساوي؟ او باش عمت ديال واحد ناقص ار سور ار بلس ار سور ار سور ار توتال حتى هي ولات ار اكسبونونسيال موان تي سور طو. فوالا دونك يو ال دو تي اش غتساوي؟ هي او ديال واحد ناقص ار على ار هي واحد زائد ار على ار هي واحد ناقص تي على طو، واحد زائد ناقص واحد هو صفر، دونك هنايا صفر زائد هادشي، دونك هادي اللي غتبقى ليا او مضروب في هادي غتبقى ليا او اكسبونونسيال ناقص تي على طو، دونك هذا هو يو ال دو تي. دونك فوالا ليكسبرسيون ديال يو ال. ولا بغيت دابا ندير لا فارياسيون ديال غادي نزيدها هنايا، دونك لا variation de UL en fonction du temps بدلالة الزمن. نفس الشيء حتى هو تنحسبو ليه لا ليميت ديالو في صفر ديال UL دو تي اللي هي لا ليميت ديال او اكسبونونسيال ناقص تي على طو. دونك إلا حطيت 0 بلاصة تي غتعطيني 0 سور طو اللي هي 0، اكسبونونسيال 0 هي واحد مضروبة في هي او. ليميت ديالو عندها بلس لانفيني ديال يو ال
du t اش كتساوي لا ليميت دو بلس لانفيني ديال او اكسبونونسيال موان تي على طول. شتي ديما فاش كيكون هنا موان، فاش كندير بلس لانفيني وكيكون هنا موان راه كتولي عندي موان لانفيني. موان لانفيني سورتو هي موان لانفيني اكسبونونسيال موان لانفيني هي 0 0 مضروبه في او هي 0. فوالا دونك ملي كنجي نرسم لا فارياسيون ديالها بحال هذا الشكل هذا، هنا تنكتب فيه يو ال دو تي، هنا كنكتب دو تي، هنايا تندير او. دونك لا فارياسيون ديال اي دو تي كانت كرواسون طالعه بحال هكا، هنايا هذه غادي تكون ديكرواسونت حيتاش في 0 في تي كتساوي 0، يعني هنا شحال كيساوي يو ال؟ كيساوي او، ها هو يعني في تي كتساوي 0 يو ال كيساوي او. ولكن في تي بلس لانفيني ملي انا كنمشي بلس لانفيني راه يو ال كيمشي لزيرو، ها هو كيمشي لزيرو، داكشي علاش حطو بحال هكا. دونك فوالا هذا هو لا فارياسيون ديال يو ال حتى هو. اذا كما شفتوا معنا في الدرس ديال ار ال كينقسم على جوج ديال لي بارتي. لا بروميير بارتي فاش كيكون عندي لانتيريبتور فيرمي، يعني كنديرو ليكواسيون ديفيرونسيال، كنديرو اكسبريسيون ديال اي دو تي وتنشوفوا لا فارياسيون ديالو وتنزيدوا ليكسبريسيون ديال يو ال وتنشوفوا لا فارياسيون ديالو اون فونكسيون دو طون. دابا في لا دوزيام بارتي فاش غيكون عندي لانتيريبتور اللي هو قاطع التيار مفتوح، يعني غتكون عندي سيركوي الكتريك مفتوحه، غنعاودو نشوفوا ليكواسيون ديفيرونسيال وغنعاودو نشوفوا ليكسبريسيون ديال اي دو تي اللي هو لا سوليسيون دو ليكواسيون، وغنشوفوا ليكسبريسيون ديال يو ال و لا فارياسيون ديالو، وهكا نكونوا سالينا الدرس ديالنا. دونك في لا دوزيام بارتي اللي غادي نشوفوا في هذا الفيديو اللي هو لا ريبونس دان ديبول ار ال ان ايشلون ديسون، لانولاسيون ديال لو كورون الكتريك. يعني انا غادي نحيد الالكتريسيتي، غنفتح القاطع التيار غتولي عندي سيركوي الكتريك اوفيرت، وكنزيد واحد الديود هنايا. هذا الديود هذا لو رول ديالو ما كيخليش لو كورون ولا كيفرض على لو كورون الكتريك انه يتمشى غير في واحد السونس في واحد الاتجاه. ملي انا كندير هاد البارير دونك الا كان انتيريبتور فيرمي لو كورون الكتريك غادي يجي حتى لهنايا غيلقى هاد البارير ما غاديش يقدر يدوز، الوغ غادي يعاود يرجع، دونك غادي يدخل من هاد السونس بحال كيفرض عليه انه يكون بحال هكا. دابا درنا لي طونسيون الكتريك ديالنا، دونك فوالا طونسيون الكتريك كونتر لي بورن دان la bobine, tension électrique contre les bornes de résistance, UL ديما في le sens opposé ou bien le sens contraire ديال I du T, l'intensité de courant électrique. D'abord l'équation différentielle ديال I du T. قلنا إلا بغينا نديرو l'équation différentielle خاصنا نعرفو جوج ديال الحوايج. La forme ديال l'équation ومنين غادي نبداها. La forme ديال l'équation بما أنني أنا تنقلب على l'équation différentielle ديال I du T. Donc, في الاخر خاصني نلقى اي دو تي بلس لا ديريفي ديال اي دو تي، خاصني نلقى اي دو تي بلس دي دو اي على دي دو تي. الا وصلت هاد ليكسبريسيون فانايا راه وصلت ليكواسيون ديفيرونسيال. منين غادي نبدا دابا ديما كندير لا سوم ديال لي طونسيون الكتريك ايكال زيرو. دونك لا سوم ديال لي طونسيون الكتريك يو دو تي ايكال زيرو. شنو هما لي طونسيون الكتريك اللي عندي هنايا؟ بيان سور هاد او هذا ما بقاش عندي حيتاش لانتيريبتور اوفيرت، بلاصه او غادي نوليو نديرو زيرو، راه بحال ديبول ار سي بحال الكونديكتور فاش كنا كنشرحوه نفس الشيء. دونك هنا غيكون عندي يو ار دو تي بلس يو ال دو تي ايكال زيرو. ليكسبريسيون ديال يو ال ديجا شفنا غادي نبداو به هو ال دي دو اي على دي دو تي بلس ار. هاد R, petite r, c'est la résistance intérieure ديال la bobine, plus UR, tension UR, هو R كبيرة مضروبة في I du T. Donc voilà, égal à 0. شنو غادي ندير دابا؟ عندي هنايا I du T مع I du T غادي نعمل بهم، غيولي عندي ليكسبريسيون هو L D du I على D du T plus غادي نعمل I du T هادي وهادي وتولي عندي entre parenthèses grande R plus petite r كلشي كيساوي زيرو. وغادي نجي نقول avec R total هي grande R plus petite r، وغادي نعاود نكتب L D de I على D de T plus هاد grande R plus petite r راه هو R total. دونك غادي نعاودو R total multiplié par I du T et l'intensité égale à 0. Donc voilà هذه هي l'équation différentielle ديالي، ولكن خاصني نحيد هذا R total. كيفاش غادي نحيد هذا R total؟ غادي نقسم كلشي على R total، غنقسم هنا على R total
وغادي نقسم حتى هنا على ار توتال، غيولي عندي ال على ار توتال مضروبه في دي دو اي على دي دو تي بلس ار توتال مع ار توتال غيتختزلوا وغيولي عندي اي دو تي ايكال زيرو. وتنعاود نكتب افيك طو في الديبول ار سي. باش كنا كنقراو الكونديكتور كنا طو هو ار فوا سي، ولكن في هذه الحاله هذه هو ال على ار دو تي. غير باش تعقلوا عليه ليكسبرسيون ديال طو ديما تيكون لاصق في هذا دي دو اي على دي دو تي، ديما لاصق فيه في هذا لا ديريفي بواحد لا مولتيبليكاسيون. دونك في هذه الحاله ديالنا هذا هو طو ال على ار توتال. دونك فوالا هذا هو طو ديالي. شنو كندير؟ كنعوض به. دونك طو ملتيبليي بار دونك طو multiplié par d du i على d du t plus i du t égale à 0. Donc voilà, هذه هي l'équation différentielle ديالي. ساهله ما فيها والو. لا سوم ديال لي طونسيون كنعوض u r مع u l، ابخي كنعمل ب i du t، كنحط r توتال هي r plus r، ابخي كنديفيزي بار r توتال وكنحول l على r توتال بالطو وكنحصل على l'équation différentielle. D'abord, on va dire la solution de l'équation différentielle, l'expression de I du t. Alors, la solution de l'équation différentielle est l'expression de I du t. Nous savons que I du t est écrit à ce A exponentielle moins alpha t plus b. On dit A ou on dit alpha et b. C'est-à-dire le مجاهيل. في الأول تنقلب على alpha و b بالتعويض، يعني تنهز هاد ليكسبرسيون ديال اي دو تي وتنحطوه في ليكواسيون ديفيرونسيال، و ا تنلقاه بالشروط البدئيه اللي هما لي كونديسيون انيسيال اللي هما تي ايكال زيرو. دونك غادي نقلب دابا على ا الفا و بي باش بالتعويض. داكوغ، شنو غادي ندير؟ عندي ليكواسيون ديفيرونسيال هي طو دي دو اي على دي دو تي بلس اي دو تي ايكال زيرو. غادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي. شنو غندير؟ هاد ليكسبرسيون ديال اي دو تي غادي نهزو غنحطو هنايا وغنحطو هنايا، غتولي عندي طو ديال دي على دي دو تي وتنفتح واحد المعطوفه اي دو تي كنحط بلاصتها ليكسبرسيون ديال ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي بلس اي دو تي. غنعاود نحط ليكسبرسيون ديالها ا موان الفا تي بلس b. D'abord, on va faire la dérivée. Donc, on dit τ fois a constante, on va sortir de la dérivée. On dit a مضروبة. On dit expression exponentielle moins alpha t. Il a dit la dérivée de a. Il y a moins alpha t prime multiplié par exponentielle moins alpha t. On va dire que moins alpha t. Déjà, parce que la dérivée de l'exponentielle, plutôt d'actionner les constantes, on va les variables. Donc, on va dire moins alpha constante. و تي فاريابل. انا غادي نحط غير موان الفا وغنعاود نضربها موان الفا تي بلس لا ديريفي ديال بي زيرو حيتاش كونستونت بلس ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي. دابا اش غندير؟ غنحيد الاقواس وهاد الناقص هذا غادي يسبق هو الاول، غادي تكتب هنايا حيتاش كاين لا مولتيبليكاسيون كاين لا مولتيبليكاسيون. دونك غادي ندير موان طو فوا الفا فوا ا. هنايا الا شفتوا معايا سبقت الفا على ا، عندنا مولتيبليكاسيون يمكن لي نلعب بهم كما بغيت. علاش سبقت هذه على هذه؟ باش ا تزاد ليا مع ليكسبونونسيال تلصق معاها حيتاش غادي نحتاجها مازال. بلس زيرو ما غنكتبوش، بلس ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي كلشي كيساوي ليا زيرو. دابا شنو غادي ندير؟ عندي هنايا ا اكسبونونسيال موان الفا تي غادي نعمل بهم. دونك فوالا هادي وهادي هاهي غادي نعمل بها وغنشوف شنو غادي تعطيني. دونك الا عملت ا اكسبونونسيال موان الفا تي هنايا كيبقى ليا موان طو الفا، ها هي موان طو الفا، وهنايا كيبقى ليا واحد. دونك بلس 1 وكنسد هنايا بي بوحدها وتندير بلس بي ايكال زيرو. قلت لكم اللي تنعملو مباشرة ما تفكرش بزاف، غير تعمل ا اكسبونونسي موان الفا تي كتجي تكتب بي كيساوي هذاك اللي كاين الجهة الأخرى، بي كيساوي زيرو.
اي كناخذوا هادو اللي اونتر بارونتيز كنكتبوا حتى هما كيساويو 0 بلس 1 ايكال 0. ها واحد لقيتو بعدا بي ايكال 0 كنت كنقلب على بي الفا دونك بي ايكال 0. دابا غادي نجبد الفا من هنا هذه فيها ناقص غتمشي للجهه الاخرى غتولي واحد غيبقى بلاصتو ها هو بلس 1 بلس 1 هذا غيمشي للجهه الاخرى غيولي طو الفا وغنشونجي ليه الاشاره ديالو الفا اش غادي يساوي هاد طو غادي يهبط تحت واحد غيولي واحد على طو دونك فوالا ليكسبرسيون ديال الفا كيساوي واحد على طو و بي كيساوي 0. دابا شنو غندير كنهز داكشي اللي لقيت كنمشي نحطو في ليكسبرسيون ديال اي دو تي دونك ا مازال ما لقيتوش اكسبونونسيال واحد على طو اللي هي الفا بلس بي اللي هي 0 وما تنكتبهاش داكوغ تنخليها بحال ما هكا. دابا غادي نمشيو نقلبو على ا دونك ا بلي كونديسيون انيسيال داكوغ دونك لي كونديسيون انيسيال اللي هما تي ايكال 0. شنو غادي ندير دابا غادي ناخذ تي ايكال 0 غنعوضها في هاد ليكسبرسيون الوغ اي ا لانستون تي ايكال 0 كتساوي ا اكسبونونسيال موان 0 على طو كتساوي ا ملتيبلي بار 0 على طو هي 0 اكسبونونسيال اس 0 هذه كلها راه كتساوي واحد. اذا شنو غادي نلقى بلي ا مضروبه في واحد هو ا يعني ان اي ا لانستون تي ايكال 0 راه كتساوي ا. وإلا رجعت لا كورب ديال لا فارياسيون دو اي اون فونكسيون دو طون غادي نلقى بلي لا كورب داير هكا غنرسمو هنايا غادي نلقى بلي اي كان كيطلع حتى لواحد لانستون استقر فيها دونك القيمه من نهاية مستقره شنو هي؟ هذه هي او على ار توتال ياك سميتها او على ار دونك لا فالور ماكسيمال ديال اي دو تي اللي وصلتها هي او على ار توتال. فاش غادي ندير ليه انولاسيون دو كورون فاش غادي نحيد غنفتح داك قاطع التيار داك لانتيريبتور يعني لا فارياسيون غتولي ديكروسونت غتهبط ها هي. دونك اش من شنو هي هذه هي تي ايكال 0 ديال بحال قلتي ديشارج في الار سي دونك هذه هي لا فالور ديال اي دو تي ها هي شتيها شنو هي او على ار توتال دونك في الانستون تي ايكال 0 راه هذا كيساوي تي ايكال 0 على حساب لا كورب راه كيساوي او على ار توتال شتو معايا او على ار توتال. وهكذا كنلقى بلي اي الانستون تي ايكال 0 على حساب ليكسبرسيون كتعطيني ا وعلى حساب لا كورب كتعطيني او على ار توتال. وهكذا غادي نستنتج ان ا راه كيساوي او على ار توتال فهمنا. وغادي نمشي نحطها في ليكسبرسيون ديالها هنايا دونك غادي نمسح هنايا باش نعوض اي دو تي. دونك فوالا ليكسبرسيون ديال اي دو تي هو اي دو تي ايكال او على ار توتال فوا ليكسبونونسيال ديال تي على طو و بي راه كيساوي 0. دابا غادي نشوفو لا فارياسيون ديال اي دو تي اون فونكسيون دو طون دونك لا فارياسيون du I du T en fonction du temps يعني التغيرات ديال شدة التيار بدلالة الزمن. غادي نديرو الليميت ديالو في 0 ديال I du T اش غادي يعطيني دونك الليميت 0 ديال او على ار توتال ليكسبونونسيال موان 0 على طو دونك 0 على طو هو 0 اكسبونونسيال 0 قلنا هو 1 مضروبه في او على ار توتال هي او على ار توتال. دونك حاولوا تركزوا معايا غير باش تفهموا 0 على طو هي 0 اكسبونونسيال 0 راه قلنا هي 1 كتبنا ديجا كتبناها ها هي 1 مضروبه في او على ار توتال هي او على ار توتال دونك راه في صفر او على ار توتال هي اللي قلنا دابا. ولا حسبناها في بلس لانفيني ديال اي دو تي كتعطيني ليميت بلس لانفيني ديال او على ار توتال اكسبونونسيال موان بلس لانفيني على طو بلس مع الموان غتعطيني موان دونك غنحيد هذيك البلس غتعطيني موان موان انفيني على طو هي موان انفيني اكسبونونسيال موان انفيني اكسبونونسيال موان انفيني راه هي 0 0 مضروبه في على توتال هي 0. دونك الا جيت نرسم الشكل ديالها غتعطيني بحال ما هكا دونك عندي هنايا اي دو تي وهنايا عندي تي
دونك قلنا في الانستون تي ايكال ا 0 ها هي تي ملي ايكال ا 0 راه كتكون لانتونسيتي اي دو تي كتكون في او لايف توتال اللي هي هذه. دونك ها هي او لايف توتال كتكون ديما الفوق هنايا اللي هي اي 0. دونك هذه هي اي 0 غتحتاجوها في التمارين. ولا فارياسيون غيكون بحال ما هكا. و بلس لانفيني يعني تي قد ما كتمشي بلس لانفيني قد ما اي دو تي كيقرب لزيرو اللي هو هذا، يعني اي دو تي كيهبط حتى لزيرو هنايا. دونك فوالا هانتوما كتشوفوا قد ما انا غادي بلس لانفيني الا اي دو تي كيهبط كيقرب ليا لا فالور زيرو امبير. داكوغ. اذا هذا هو لا فارياسيون ديال اي دو تي اون فونكسيون دو طون. دابا غادي نديرو ليكسبريسيون ديال يو ال. الوغ ليكسبريسيون ديال يو ال غادي نمشيو عندنا لا سوم ديال لي طونسيون الكتريك كيساوي دونك لا سوم ديال لي طونسيون يو تي كيساوي زيرو. لا سوم دونك عندي يو ال دو تي بلس يو ار دو تي. نفس الطريقه باش لقينا ليكواسيون ديفيرونسيال. انا بغيت يو ال في هذه الحاله دونك شنو غادي ندير؟ يو ال دو تي غنحتفظ به وغندي يو ار للجهه الاخرى غتولي عندي موان يو ار دو تي égale à moins, donc UR هي R fois I du T égale moins R fois شنو هو l'expression ديال I du T هو اللي يلاه لقيتو كيساوي E على R total fois l'exponentielle moins T على طو و B راه قلنا كيساوي 0. شنو غادي نديرو هنايا؟ دونك فوالا UL du T كيساوي moins R على E ريغل total. هنايا كنسوبوزيو on suppose que la résistance intérieure ديال la bobine صغيرة بزاف مقارنة مع la résistance extérieure الأخرى اللي تنديرو في السيركوي. إلا كانت R صغيرة بزاف بحال قلتي مثلا هذه كتساوي على سبيل المثال كتساوي هذه 1000 وهذه R كتساوي 0.1 دونك 1000 زائد 0.1 راه والو. هنايا كنديرو هذه غير باش نبينو ان ار توتال اللي هي ار بلس ار راه كتساوي نيت ار. يعني بحال هاد ار بما انها صغيره بزاف مقارنه بار ما كتاثرش لا فالور ديالها ار توتال ما كتبدلش. هذه كتساوي 1000 هذه كتساوي 0.01 الا درت 1000 زائد غتبقى نيت 1000 1000 و 0.01 يعني 1000.0001 دونك ار توتال راه هي نيت ار. هنايا باش نحيدو هاد ار توتال ونعوضوها بار غيولي عندي ليكسبريسيون دو يو ال du T égale à moins R multiplié par E divisé par R مضروبة في l'exponentielle moins T على طول. وهنايا غادي نختزلو في E وغنلقاو بلي ليكسبريسيون ديال UL du T كيساوي moins E exponentielle moins T على طول. فوالا هذا هو ليكسبريسيون ديال UL. ودابا غادي نشوفو لا فارياسيون ديالو اون فونكسيون دو طون كيما العاده. يعني ديما فاش كنبقاو شي اكسبريسيون ديما تنديرو ليه التغيرات ديالو بدلاله الزمن كيفاش كيدير ملي كيدوز الوقت واش كيطلع واش كيهبط. دونك فارياسيون دو يو ال دو تي اون فونكسيون دو طون يعني بدلاله الزمن. داكوغ. شنو غادي ندير؟ غادي نحسب ليه ليميت كيما العاده ديما لا ليميت. دونك ليميت في زيرو دونك غادي نبدا بزيرو ديال يو ال اللي هي ليميت زيرو ديال موان او اكسبونونسيال موان تي على طو بلاص تي غادي نحط فيها زيرو. دونك زيرو على طو هي زيرو اكسبونونسيال زيرو هي واحد مضروبه في ناقص او هي ناقص او. وإلا درت ليميت بلس لانفيني يعني تي كيمشي بلس لانفيني ديال يو ال غتعطيني ليميت ديال بلس لانفيني ديال موان او اكسبونونسيال موان عندي بلس لانفيني مع هاد الموان غتعطيني موان بلس لانفيني سور طو. موان لانفيني على طو هي موان لانفيني اكسبونونسيال موان لانفيني هي زيرو. زيرو فوا ناقص او هي زيرو. وهكذا غادي نرسم لا فارياسيون ديالو. قبيله كانت عندي يو ال دو تي وهنا كاينه او ياك. وهنايا الا كانت او هنا فين غادي تكون ناقص او. داكوغ. الوغ في زيرو كتمشي لموان او ها هي الانستون تي ايكال زيرو هذه هي تي ايكال زيرو فين يو ال فين كيمشي ليا ناقص او اللي هو هنا. دونك عندي هاد لو بوان.
ولكن بلس لانفيني يعني التي ملي كتمشي ليا بلس لانفيني هنا راه يو ال كيقرب ليا لزيرو، دونك هذا كيطلع من التحت كيولي عندي بحال هكا. دونك هذا هو لا فارياسيون ديال يو ال اون فونكسيون دو طون. دابا غادي نشوفو ديرنيير بارتي اللي هو لينيرجي ايماغازيني دون لا بوبين. Alors, بالنسبة لآخر بارتي اللي هو l'expression d'énergie magnétique d'une bobine et l'énergie magasinée dans la bobine. Alors, كما كتشوفوا معايا هنايا واحد السيركوي إلكتريك فيه لا بيل وفيه لانتيريبتور لا بوبين وفيه الديود ديالنا دونك الديود وفيه واحد الموتور. Alors شنو غادي يوقع ملي غادي نفتح لانتيريبتور؟ ملي غنفتح لانتيريبتور هاد لو كورون إلكتريك اللي كان هنايا شنو غادي يوقع ليه؟ غادي يمشي في هاد لو سونس، غادي يتلاقى مع البارير. هذا البارير ديما هاد البلاصه فين تكون هاد البارير، دونك ما غاديش يخلي هاد الديود انه يمشي في هاد لو سونس، غادي يعاود يرجعو. دونك فوالا غيكون عندي اي دو تي، هذا هو لو سونس ديالو، غيبقى نيت لو سونس اللي كان عنده قبيله. دونك غيبقى سيركولي بحال هكا، وغادي نرسم طونسيون الكتريك يو ال اونتر لي بورن ديال بوبين. هذا هو الموتور ديالي، غادي يخدم بواحد الانرجي اللي تسجلات ليا اولا اللي تخزنات ليا في هاد لا بوبين. الوغ ليكسبرسيون ديال لينيرجي الا جا الله سول لكم على ليكسبرسيون دينيرجي ماغنيتيك دون بوبين ساهله، راه بحالها بحال الاولانيه، غير هو خاصكم تعرفوا مناش كتكون. عندي انرجي ماغنيتيك او ام ايكال ديال، غادي نجي نكتب هنايا او ديال الكونديكتور ديال ار سي. اش عندي؟ واحد على جوج مضروبه في سي مضروبه في يو سي أس 2. غنحاولوا نديروا واحد المقارنه باش نعرفوا كيفاش غنحفظوهم. او ام هنايا كاين واحد على جوج حتى هنا تيكون واحد على جوج. الا كانت الكونديكتور كاركتيريزي بار سا كاباسيتي، فراه لا بوبين هي كاركتيريزي بار كوا، يعني باش هي كتميز هاد لا بوبين كتميز بلاندكتونس اللي هو ال. دونك داكشي باش كيتميزو كنحطو هنايا. الا كانت ليكواسيون ديفيرونسيال برينسيبال ديال لا كونديكتور كدار بدلاله يو سي اون فونكسيون دو يو سي لا طونسيون اونتر لي بورن ديال الكونديكتور، فهنا ما غاديش ندير يو ال. لا بليبار ديال التلاميذ كنشوفهم كيديروا هنا يو ال او كاري، نو غادي نديرو اي دو تي. علاش اي دو تي؟ هي اللي كنكتبوا ليكواسيون ديفيرونسيال ديالها، كنجيو هنايا كنديرو اي دو تي او كاري. دونك فوالا هذه هي ليكسبرسيون دينيرجي ماغنيتيك. دونك هذه بالجول وهذه بالهنري وهذه بالامبير. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الدرس ديالنا. كنتمنى انكم تفهموا. غادي نديروا واحد الفيديو اخر ديال كيلخص ليا الريزومي ديال هذا الدرس، وكنتمنى انكم تفهموا. ومرحبا بكم في لاشين ديالكم اللي هي باك فيزيك شيمي. اللي مازال ما تابوناش تحاول تابونا معنا ويبارطاجي هذا الفيديو باش يفهم ويفهموا جميع تلاميذ لا فيزيك ديالنا. الى اللقاء الى فيديو اخر.